من الاخر وبلا لف ودوران. عجائب الدنيا 7 ولا 14؟ منامي اذا خبرتك دغري ما بيطلع فيديو، اخبرك كل شيء بدك تعرفه. تعتبر عجائب الدنيا من التقييمات الاساسيه لاعمال الانسان على مر العصور وتقديم اختلاف الثقافات بين الشعوب. فعجائب الدنيا بالحقيقه بتنقسم لعجائب الدنيا القديمه والجديده، وهالعجائب هن اللي الانسان عملها. في عجائب ما الانسان عملها 100% منامي، في عجائب الطبيعيه. اما هول العجائب ال 14 تعتمد على اعمال معماريه كبيره وضخمه وإلها اسبابها، وبالتالي إلها تاثيرها على شعوبها، وقصه بنائها والتعب الكبير لحتى طلعت هي اللي خلتها عجيبه. بس هذا الموضوع حسب التقييمات القديمه، فمشان هيك عنا عجائب الدنيا السبعه القديمه، وبالنسبه لعجائب الدنيا السبعه الجديده فخبريتها شيء ثاني. فلا اساسا عنا 7 قدام و7 جداد. وشو قصه التقييمات الجديده للعجائب؟ كيف بيتم تنقايتهم؟ شو الشروط وحسب شو؟ وهل بتدخل التاثيرات السياسيه والجغرافيه على هالتنقايه؟ ومين هي العجيبه الوحيده اللي كانت وبعدها لهلا عجيبه؟ وبالحقيقه منامي هن 15 عجيبه مش 14. باخر الفيديو بتعرف ليه. حخبرك منامي، ولكن قبل ما تنسى تشترك بالقناه وتفعل الجرس ليوصلك اي فيديو جديد. اذا حابب تتابع اخبار القناه فولو على الانستغرام، الروابط بصندوق الوصف. وهات لنستكشف حقيقه 14 عجيبه من عجائب الدنيا. سريعا وبلا طولة سيرة، بالنسبة لعجائب الدنيا السبعة القديمة هن أولا أهرامات مصر، خوفو خفرع ومنقرع. أول وحدة من عجائب الدنيا السبعة القديمة، وبلشنا فيها لأن الوحيدة اللي بعدها موجودة لهلا، واللي هلا حنحكي عنها لاحقا بهذا الفيديو. انبنوا الأهرامات بين فترة 2900 قبل الميلاد وال 2500 قبل الميلاد، والحكي هون عن أكبر هرم بين هالثلاثة واللي هو خوفو. بيتألف هالهرم من حوالي 2 مليون حجر، وكل حجر وزنه بيتخطى ال5 طن. قاعدته عبارة عن مربع، وبيبلغ طول كل جنب منه 230 متر. فهالثلاث اهرامات اعتبروا مقابر ملكيه لكل واحد من الملوك خوفو وخفرع ومنقرع. ولكن خوفو سمي بالهرم الاكبر، هرم طوله 148 متر، صنف كاكبر بناء بالعالم لحوالي 4000 سنه. اكيد هلا صار عندنا ناطحات سحاب، ولكن بسبب عوامل التآكل الطبيعيه والتعريه بسبب المناخ الصعب اللي مر عليهم، فراح من طوله حوالي 10 امتار وصار 138 متر. تم تظبيطه للحفاظ عليه، لان هيك عجيبه اخذت 23 سنة من البناء ومن الشغل المتواصل من دون استعمال اي اداة من الادوات الحديثة. هيدي الخبرية مناميل اكثر تداولا. في اخبار عن وجود كائنات فضائية بالعصر اللي قبل الميلاد، وعن وجود تكنولوجيا فائقة التطور، وحتى في اقاويل بتحكي انه تم بناء الاهرامات من فوق لتحت، ولكن حاليا ما في اي اثبات لاي فكرة من هالافكار. العجيبة الثانية تمثال رودز، تمثال برونزي وهو تجسيد لإله الشمس هيليوس. انبنى على مدخل مدينة رودز اليونانية، واللي أخذ حوالي 13 سنة لبنائه. وسبب بناء هالعجيبة بهالمنطقة لكونه مركز أساسي للتجارة البحرية، واللي باعتبارهم إله الشمس هو اللي حيحمي المرفأ من السفن المعادية للحركة الاقتصادية والتجارية. تمثال ضخم وصل طوله ل 36 متر، وبينقال إنه سبب بنائه غير إنه فكرة التجارة، وهو سبب حصار عنيف عملوه المقدونيون على المرفأ، وحققوا انتصار كبير بتحطيم كل السفن المقدونية. وقالوا انه بناء هيدا التمثال حيكون تكريما للاله هيليوس اللي انبنى من الركام المقدوني، وبالتالي بنوا هيدي الاعجوبة. حاليا منامي لما اكتشفنا وجود هذا التمثال، اكيد بشأن المنقبين ما لقوا منه الا اجره، طبيعي اجراه والصندال. فتحطم هالتمثال بسبب زلزال كتير كبير حطم المدينة كلها سوا، فعملوا تمثيل لكيفية شكل هالتمثال وجسدوه نسبة لفكرة اله الشمس. العجيبة الثالثة ضريح موزولوس، انبنى بمدينة اغريقية واللي موقعها حاليا ببودروم بتركيا. بنوي موزولوس هو ملك عقارية، منطقة صغيرة بجنوب غرب آسيا. قامت مرته ببناء ضريح فخم وكبير لإله نسبة لحب شعبه لإله، ومكانته الكتير كبيرة بيناتهم. انبنى على تلة عالية بتطل على كل القرية، باعتبار فكرة انه حيضل ضريحه هو ميت مراقب ومحافظ على القرية. كيف هالقصة ما حدا بيعرف، ولكن هيك كانوا يعتبروا. عم تحكي منامي عن قاعدة كتير كبيرة طول الجنب الواحد 17.5 متر، ومؤلف من طابقين. الضريح موجود باخر طابق، بناية دوبلكس قاعد فوق، ما لازم يشوب لقدر يحرس منيح. وتحته اطراف المبنى مجموعه كبيره من العواميد الضخمه، واللي حاليا اتدمرت بسبب زلزال عنيف في اواخر القرن الثالث عشر. شو قصه هالزلازل كلها سوا؟ وبالتالي صار المبنى عباره عن اشلاء، انعرف مكانه من وراء صمود القاعده اللي ضلت محافظه على حالها. شو صار بالضريح؟ بيكون طار، ولكن شقفه من النسيج اللي كان ملفوف فيه الضريح محطوطه بواحد من المتاحف البريطانيه. كيف وصل على بريطانيا الله بيعرف. العجيبه الرابعه حدائق بابل المعلقه،
اللي بتوقع بالقرب من نهر الفرات، واللي بناه الملك نبوخذ نصر الثاني، يكون الاول اللي عمل له ابديت. مونامي والله اخر مره. انبنت هالحدائق حوالي السنه ال600 قبل الميلاد، وسبب البناء هو اكراما لزوجته اميديا الفارسيه اللي ماتت. مونامي هالحدائق عن جد عجيبه، هي عباره عن بناء كتير كبير وحدائق واشجار متدليه من الشرفات، بناء بارتفاع 23 متر وبتكمل بمدرجات فوق بعضها، وكانوا عاملين مضخه مياه للحفاظ على العشب ومدعمه بنظام ري للمحافظه على المناظر الخضراء الرائعه. هيني النظام الري انعمل. مونامي هلا هيني، بس عم تحكي من 600 سنه قبل الميلاد. طيب وهلا وين هن؟ مونامي حاليا ما في اي اثر للحدائق كلها سوا. بعض العالم بتقول انها قصص خرافيه ووجودها بكتاب ارسطو مثل كلامه عن قاره اطلانتس المفقوده. العجيبه الخامسه مناره الاسكندريه، واللي انعرف وجودها وكبرها وموقعها بسبب قطعه ذهبيه قديمه محفور عليها المناره، بالاضافه لسفينه بحريه، وانعرف انها مؤلفه من 3 طبقات بسبب 3 نقط الموجودين على المناره، واللي بتعود لعهد بطليموس الثاني من 200 سنه قبل الميلاد. بسبب سقراطس المعمرجي الاغريقي انبنت، وكان وجودها كثير مهم بتوجيه السفن لداخل او لخارج المدينه اللي كانت معروفه بقوتها التجاريه والاقتصاديه. وكمان هالمناره تدمرت بسبب زلزال كثير قوي، ولقوا بعض القطع منها ببحر ميناء الاسكندريه. العجيبة السادسة هيكل أرتمس، أو اللي معروف باسم ديانا حسب الرومان، وهيدا اللي شايفينه بالصورة منه معروف لأي سنة بيعود، لأن تهدم المعبد ورجع انبنى كذا مرة بسبب حريق كبير، وأكيد المرة الثانية بسبب زلزال بمدينة أفسس باليونان من 500 سنة أكيد قبل الميلاد. من أكبر الأبنية وأكثرها جمالا، مؤلف من عدد كبير من الأعمدة الرومانية بارتفاع بيوصل ل 18 متر، وتهدم آخر مرة هالمعبد بسبب حرب مع القوط الشرقيين، والتقى بس أساساته بسبب بعثة استكشافية كشفت عن موقعه وماضيه. والعجيبة السابعة من عجائب الدنيا السبعة القديمة تمثال زوس الإغريقي، تمثال الكبير باليونان صاحب ال 12 متر المنحوت على قاعدة رخامية ارتفاعها 6.3 امتار، واللي بيمثل إله الرعد عند الحضارة اليونانية القديمة، واللي عند انتهاء فيديوس من نحته وحسب الأسطورة طلب علامة عن رضا الإله زوس عن هالنحت، فضرب رعد المعبد، واللي اعتبروها أن علامة رضا. كيف شافوها علامة رضا الله بيعرف، كان روح العالم كلها خلص مهم رضيانزوس. في معبد بمدينة أولمبيا تمثال مرصع بالذهب والعاج واللي جالس على عرش، ولكن تم إغلاق المعبد من قبل إمبراطور روماني، واللي تدمر بفعل حريق ضخم قضى بالتالي على العجيبة السابعة من عجائب الدنيا السبعة. مونامي كانت هالعجائب من أحلى العجائب الموجودة، ولكن قسوة الطبيعة وسلسلة زلازل دمرت أكتريتهم، لا بل كلهم إلا الأهرامات. بلش تفكير الإنسان بعجائب الدنيا السبعة الجديدة، فطرحت مؤسسة سويسرية سنة 2000 التفكير بعجائب الدنيا السبعة جديدة بمبادرة بعدم تضييع هالاسم. فكرة عجائب الدنيا تقريب العالم من بعضها، تعريفهم على حضارات بعضهم، وتشجيع السياحة. فعملوا تصويت بين 200 نصب وموقع شارك فيها حسب تصريحات المؤسسة حوالي 150 مليون شخص، ولكن هالتصويت ما كان لا عادل ولا على أسس علمية، فالشخص كان في يصوت كذا مرة عن التليفون ولكن مرة واحدة عن الانترنت. فهالموضوع بحط البلد اللي عنده عدد السكان الأكبر على الكف الربحاني. وطلع حكي انه الموضوع كان عبارة عن بزنس من خلال بعض البلدان دفعت لشعوبها لحتى تصوت لتقوية السياحة بالبلاد. وب7/7/2007 تم اختيار عجائب الدنيا السبعة الجديدة، واللي هن اولا براس القائمة واللي ما مصنفة ضمن العجائب السبعة الجديدة، ولكن بعد العجيبة الاهم هي اهرامات مصر، وتحديدا هرم خوفو، لانه الوحيد من العجائب الدنيا السبعة اللي ضل مضاين. بعتبر عراس اللائحة منه ضمن السبعة الجداد، ولكن تكريما هو الاول. فبداية بعجائب الدنيا السبعة الجداد، اول عجيبه المدرج الروماني اللي عملاه الكولوسيوم بروما بايطاليا. يعني العجيبه الثانيه هي البيتزا والباستا، فيعتبر رمز لايطاليا مش البيتزا الكولوسيوم. والمسؤول عن بنائه الامبراطور فلافينو بين ال70 وال80 ميلادي، واللي بيصير فيها والمعروفه بالمسابقات من قتال لحالات الاعدام وسط مجموعه كتير كبيره من الجماهير على المدرجات اللي بتساع فوق 80,000 شخص، وضل محافظ على حاله لهلا، مش حاله شبه حاله، وسط كل الزلازل اللي ضربت الارض وكل الحروب اللي مرقت على ايطاليا. فبيصير في حالات قتال وتجسيد للحروب اللي صارت واللي بتصير داخل الكولوسيوم، واللي سمي كمان بالمدرج الفلافل مش فلافل نسبة للامبراطور فلايينو، ويعد من اكبر الاعمال اللي شيدته الامبراطورية الرومانية، دليل على عظمة الامبراطورية بالقدم. العجيبة الثانية مدينة ماتشو بيتشو بالبيرو،
جدران حجرية جافة بين جبلين بسلسلة جبال الانديز، مدينة من الجرانيت الملقلق الانتيواتانا، الساعة الفلكية لحضارة الإنكا، غرفة 3 نوافذ ومعبد الشمس. وانبنت مدينة الإنكا المفقودة سنة 1400 على ارتفاع 2400 متر. مدينة امبراطورية الإنكا اللي تم بنائها بالقرن ال15 ميلادي التقت سنة 1911. معلم سياحي ما له مثيل، بيتم حاليا ترميم هالمعبد وبيوتها دائما للحفاظ على هالثروة الحضارية واللي تدمرت بوقتها بسبب الغزو الإسباني. وبسبب هالغزو خلوا شعب مدينة الإنكا انه يترك مدينته قرابة سنة 1500. صنفتها الأونسكو كتراث عالمي، ومدينة مقدسة بسبب أجواء الإيمانية والسحرية، مغطية المنطقة بغابات وتحتها في نهر رائع. العجيبة الثالثة تاج محل، واللي هو مثال الحب والوفاء، ضريح لزوجة شاه جهان واللي اسمها بالعربي ممتاز محل بأكارا بالهند. انبنى بالقرن السابع عشر، وبداية بنائه بلشت سنة 1632 بارتفاعه اللي فوق 17 متر. قبة كبيرة محاطة بأربع قبب أصغر منها، مبنى عملاق من الرخام الأبيض مع حديقة كتير كبيرة على امتداد 300 متر مربع. عمر تاج محل من عدد كبير من المهندسين اللي جمعوا بين الأسلوب الفارسي والهندي والإسلامي، وأكثر من 22 ألف عامل شاركوا بتشييد الضريح وبنائه اللي أخذ 17 سنة لخلص، يعني سنة 1648. العجيبة الرابعة سور الصين العظيم، لكونه أطول بناء دفاعي بالعالم، بيمتد على مسافة 21196 كيلومتر. استغرق بناؤه حوالي 2000 سنة، شارك ببنائه حوالي 1,000,000 عامل، وكذا ألف من العمال ماتوا أثناء البناء واندفنوا جواته. انبنى بالتقطيع واللي هو مركب بين كذا هرم موصولين ببعضهم، موصولين بدراج مربوطة بإقلاع مراقبة. بلشت خبرية البناء بسبب حرب بين السبع ملوك الصينية القدام، واللي انتهت بانتصار ملك واحد جمع الممالك كلها ببعضها. وعمل الصين امبراطورية وحدة كبيرة وأول سور للحماية من العدو، ولكن ما قدر يمنع هالسور المغول بقيادة المشهور جنكيز خان من غزو الصين لحد ما قدرت ترجع تسترد أراضيها وقوت السور ودشنته. وعظمة هالسور انه ببين كامل متكامل بصور الأقمار الصناعية من الفضاء. العجيبة الخامسة تمثال السيد المسيح بريو دو جانيرو بالبرازيل، عمطل كتير حلو على جبل كوركوفادو، بيوقع على ارتفاع 700 متر فوق سطح البحر بشموخ كبير. بلش عماره سنة 1922 وخلص سنة 1931 من تنفيذ المهندس العظيم داكوستا، والمصنوع من الخرسان المسلح. 9 سنين تخلص صاحب الارتفاع 38 متر. يعتبر رمز كتير كبير بشكل عام للبرازيل وبشكل خاص لريو دو جانيرو، معلم سياحي كتير كبير بيجوا عليه كل المسيحية والغير مسيحية من كل أقطاب العالم. كلف حوالي 250 ألف دولار ويعتبر رمز للبلاد. العجيبة السادسة هرم بمدينة تشيتشن إيتزا، معبد الكوكول كون أو الكاراكول أو ما بعرف شو بيسموه، ولكن المهم بيعكس عبقرية والعظمة بمجسد واحد، واللي بيجسد الإله كوكول كون أو اللي معروف بالأفعى الريشية بولاية يوكاتان المكسيكية، واللي بترجع لقبيلة المايا لأكثر من 1500 سنة، واللي كان يعتبر موقع أو معبد مقدس عند شعوب المايا، اللي مبني بطريقة رائعة. 4 أدراج من 4 أطراف للمعبد المربع، وكل درج مؤلف من 91 درجة بالعدد، بارتفاع 30 متر 24 متر لقاعدة المعبد، والمعبد 6 امتار. والمدهش بهالهرم انه بفترة الاعتدال الشمسي بيرسم الظل تمثال ريشة الاله الثعبان اللي عندهم على الارض، كأنه عم يمشي وكأنه عم يزحف على الارض. يعتبر مقصد سياحي كبير خصوصا بهيدي الفترة. لقوا تحته خندق سري مسكر منذ قرون، واشارت النتائج التصويرية انه في حفرة مائية تحت هالمعبد. والعجيبة السابعة والأخيرة لعجائب الدنيا السبعة الجداد مدينة البتراء بالأردن، واللي بيأكد إنه البلاد العربية بعدها ضمن عجائب الدنيا السبعة. المدينة الوردية جنوب المملكة الأردنية، المنطقة الصحراوية واللي كانت عاصمة المدينة النبطية اللي كانت موجودة قبل الميلاد، مليانة بالأضرحة والمعابد اللي مبنية بقلب الجبل، وهيدا اللي حافظ عليها إنها ما تأثرت بأي زلزال. ضلت مخبية بحجران الجبال وتسمت بالوردية بسبب لون الحجر واللي لونه قريب بين الأبيض والزهري. إنك تطلع فيها منامي بتلاقي جمال بنا رائع تقصدها الناس من كل بلاد العالم ليطلعوا على حضارة قديمة أرضيتها وردية. مدخل المدينة شق صخري بطول 1200 متر وعرض 3 ل 12 متر، مزين الحجر ومنحوت أصنام. والمعبد الكبير تحول لدار عقيد البيزنطيين، إضافة لمسرح البتراء واللي هو أكبر مباني المدينة. تعد البتراء رمز للأردن وأهم الوجهات السياحية للزعماء بالعالم، واللي بلغت 1,000,000 زائر سنة 2019.
2019 يعني قبل الكورونا. حكينا منامي عن عجائب الدنيا السبعة القديمة والجديدة. اما بالنسبة لعجائب الدنيا الطبيعية هنحكي عنها بفيديو تاني. ولكن العجيب ال15 اللي خبرتك عنها اقوى واكبر العجائب الموجودة، واللي هي عجيبة الباندا فاكتس اللي عم تقدم لك كل الحقائق والثقافة اللي بتحتاجها. فما تنسى تحضر كل العجائب اللي قبل وتنطر اي عجيبة جديدة. اشترك بالقناة، فعل الجرس لتشوف اي عجيبة جديدة. لايك. شكرا على المشاهدة وبشوفكم بالفيديو الجاي.